مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى هدفا مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى هدفا حن قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الخلقاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى هدفا حن قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسقا كان تسعده بسمة الوسقا سيد في الكرم قمة في العطاء سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى